مرحبا بكم من جديد في الدرس الأول من الوحدة الثانية والذي يحمل عنوان الخرجة الجيولوجية. Alors soyez les bienvenus dans le premier cours de la deuxième unité et qui porte bien sûr le titre de la sortie géologique. Alors après qu'on aura terminé ce cours, on a besoin d'atteindre les objectifs suivants. يعني منين نسالي هذا الدرس هذا شنو هما الأهداف اللي خصني نكون حققت، يعني شنو خصني نكون عرفت من هذا الدرس هذا. Le premier objectif, déterminer les outils nécessaires à une sortie géologique. يعني خصني نتعرف على الأدوات والوسائل المستعملة قبل إنجاز الخرجة الجيولوجية. Connaître les composantes de la carte topographique. ونعرف المكونات ديال الخريطة الطوبوغرافية. Troisième objectif, apprendre à utiliser une carte topographique dans une sortie géologique. ونتعلم كيفاش نستعمل هاد الخريطة الطوبوغرافية في الخرجة الجيولوجية. ثم représenter les reliefs sur un plan. نشوف أو نتعلم كيفاش كيقوم العلماء بتمثيل التضاريس على الخريطة. Réaliser un profil topographique à partir d'une coupe sur la carte. ونكون قادر على إنجاز الجانبية الطوبوغرافية، لو بروفيل توبوغرافي. إذا هذا الشيء كامل إن شاء الله غنحاولوا نحقوه انطلاقا من هذا الدرس ديال لا سورتي جيولوجيك. Alors comme situation de départ, la sortie géologique permet l'observation directe des paysages géologiques et de les représenter. Mais elle permet aussi de poser des questions, de proposer des explications aux phénomènes géologiques observés. شفنا في المقطع السابق أن les paysages géologiques subissent des transformations et des variations. شفنا أن المناظر الجيولوجية كتعرض لمجموعة من التحولات والتغيرات pendant le temps اللي كيتقدر بالملايين ديال السنين. alors انا باش ندرس هاد لي بيزاج جيولوجيك، هاد المناظر الجيولوجيه، باش ندرسها شنو خصني ندير؟ خصني نقوم بواحد لا سورتي جيولوجيك، خصني ندير خرجه جيولوجيه. هاد الخرجه الجيولوجيه تمكنني من ماذا؟ من الملاحظه المباشره للمناظر الجيولوجيه، لوبسيرفاسيون ديريكت. اذا كننتقلوا من لوبسيرفاسيون انديريكت لوبسيرفاسيون ديريكت. ملي كنكون في القسم وكنشوف شي منظر في وثيقه، هذيك اوبسيرفاسيون انديريكت. ولكن ملي كندير سورتي فانني كنمشي لهاد المناظر وكنشوفهم مباشره، ثم لي ريبريزونتي وكنمثل ونقدر نرسم هاد لي بيزاج جيولوجي. مي il permet aussi de poser des questions، وكنقدر نطرح تساؤلات بخصوص هاد المناظر الجيولوجيه، كيفاش تشكلات، شنو هي العوامل اللي سبات في التغير ديالها الى غير ذلك. et de proposer des explications aux phénomènes géologiques observés. وكنطرح مجموعة من الفرضيات التي تجيب على الأسئلة ديالي باش نتحقق منها في القسم إن شاء الله. alors هنايا عندنا دو فوتو dans lesquelles il y a des personnes qui se situent dans un paysage géologique. alors des personnes qui font une sortie géologique. الأشخاص قاموا بخرجة جيولوجية لأحد المناظر الجيولوجية. alors que font-ils ces personnes dans ce paysage؟ شنو كيديروا؟ par exemple هاد الشخص هذا شنو كيدير؟ شوفوا من لو كومبورتمون ديالو. alors il essaye de poser des questions، كيحاول يطرح أسئلة بخصوص هذا المنظر. شوفوا معايا هاد لي دو بيرسون، هذا وهذا، دونك il essaye de prendre des notes، كيحاولوا يكتبوا المعلومات. وهنايا كاينين بيان سور دي زوتيل، جابوا معاهم دي زوتيل. في لا دوزيام إلوستراسيون إيسي سي بيرسون شنو كيديروا؟ باين من لو كومبورتمون السلوك ديالهم شنو كيديروا؟ il essaye de chercher faire une recherche concernant les roches، يعني بخصوص هاد الصخور اللي كاينه هنايا، وكيقلبوا كذلك على d'autres informations بحال لي فوسيل، بحال بزاف ديال الحوايج غنشوفوهم ان شاء الله. دونك من خلال الملاحظه ديال هاد لي دو فوتو، la sortie géologique nous permet de quoi? nous permet d'observer directement les paysages géologiques afin de les représenter, de poser des questions, de prendre des notes et des informations, etc. دونك الخرجه الجيولوجيه واحد وسيله مهمه بزاف في العلم ديال الجيولوجيا اللي كتمكننا من استخراج
مجموعة من المعلومات كتخص les paysages géologiques. Alors avant de réaliser une sortie géologique, on a besoin de poser deux questions principaux. La première question, quels sont les outils dont on aura besoin pour mieux exploiter le terrain? باش ندير انا هاد الخرجه الجيولوجيه لواحد الموقع جيولوجي شنو هما الادوات اللي خصني ندي معايا. Deuxième question, quelles sont les informations et les techniques qu'on aura besoin de connaître avant la sortie géologique. قبل ما ندير انا هاد الخرجه الجيولوجيه شنو هما المعلومات شنو هما الادوات والتقنيات ليس الادوات وانما التقنيات اللي خصني نكتسبها ونطبقها في لا سورتي اللي خصني نعرفها باش نطبقها في لا سورتي. Alors نبداو بلي matériels et les outils nécessaires pour réaliser la sortie géologique. L'exploration d'un paysage géologique nécessite l'utilisation d'un certain nombre d'outils qui sont. Alors من الادوات اللي كنستعملو لا لوب دو تيران. فات لكم استعملتو هاد لا لوب dans la première semestre. هاد لا لوب le rôle ديالها c'est de faire des observations de détails sur le terrain. كنستعملوها في الملاحظة pour observer par exemple si j'ai une roche entre les mains et je veux observer cette roche avec un grossissement qui est très élevé. كنستعمل هاد لا لوب. مثلا عندي واحد الصخرة بين اليد ديالي وبغيت نشوف المكونات الخارجية ديالها بشكل واضح كنستعمل هاد لا لوب دو تيران. كاين لو مارطو دو جيولوج يعني المطرقة ديال الجيولوجي او العالم الجيولوجيا فكنستعملوها pour casser les roches et extraire des fossiles. Les fossiles هما les restes et les traces des êtres vivants الآثار والبقايا ديال الكائنات الحية. شي مرات كيكونوا هاد لي فوسيل في لي غوش في الصخور. اذا باش نستخرجهم انا من الصخور خصني ان مارطو دو جيولوج اللي كندير به كنكاسي به لي غوش. كاين لاباراي فوتو bien sûr pour prendre des photos. Le paysage géologique ديالي اللي كنتواجد فيه pendant la sortie géologique ندير دي فوتو les affleurements اللي هما الاستصلاحات دابا نشوفوهم من بعد. les échantillons par exemple si j'aurais besoin d'amener des échantillons comme des roches alors je peux prendre des photos لهاد les échantillons. الا بغيت نجيب معايا des échantillons مثلا صخور مثلا نجيبهم معايا القسم باش ندرسوهم ولا شويه ديال التربه دونك كنحاول ناخذ صور لهاد لي زيشونتيون. كاينه هنايا لا بوصول اي لا كارت توبوغرافيك. دونك شنو الاستعمالات ديالهم bien sûr que pour s'orienter sur le terrain pour déterminer les différentes directions. شنو هما لي ديريكسيون l'est l'ouest le sud et le nord 4 ديال الاتجاهات الاساسيه. باش ما نتلفش انا في داك لو بيزاج جيولوجيك كندي معايا لا بوصول اي لا كارت توبوغرافيك. كاين اوسي لو كارني دو تيران. في ديك لا فوتو بريسيدونت اللي شفنا دوك لي دو بيرسون كيستعملوا ان كارني. بوركوا bien sûr que pour prendre des notes كيقيدوا فيه معلومات بحال لا دات دو لا سورتي لي زاري الوقفات حيت بوندون لا سورتي كاينين دي زاري. كاين لاغي الاولى مثلا الوقفه الاولى نديرها جنب الواد الوقفه الثانيه مثلا قرب الغابه الوقفه الثالثه في الجبل. دونك نكتب دوك لي زاري كاملين. لي شيما نقدر ندير دي شيما يعني نرسم لداك الوسط نرسم الصخور اللي كاينين الى غير ذلك. Alors maintenant شفنا parmi هاد les outils nécessaires pour réaliser une sortie géologique. Parmi ces outils la carte topographique. Et la carte topographique c'est un outil primordial pour réaliser une sortie géologique. Alors شنو هي هاد الخريطة الطوبوغرافية؟ شنو هي الخريطة الطوبوغرافية؟ باش نعطيو تعريف للخريطة الطوبوغرافية غناخدو هاد المثال هذا. alors عندي هنايا لا في دو بركان مدينة بركان واللي هي مدينة مغربية كتواجد في الشرق ديال المغرب. alors شوفوا معايا بركان يعني في الواقع هكا دايره dans la réalité il existe comme ça comme vous voyez dans cette photo mais la carte topographique ديال بركان دايره هكا. دونك المساحه هنا كي دايره المساحه ديالها مساحه كبيره تقدر بالكيلومترات
والمساحة ديالها في لاكارت توبوغرافيك صغيرة تقدر بسنتيمترات. دونك باش نمشيو من الكيلومترات للسنتيمترات شنو درنا واحد لا غوبريزونطاسيون مصغرة، تمثيل مصغر، ولكن هاد التمثيل المصغر هنا درناه على سور اون فوي، سور واحد لا فوي، وهاد لا فوي كتكون مسطحة، عندها سطح واحد هاد لا فوي. دونك باش نديرو لا كارت توبوغرافيك، شنو هي لا كارت توبوغرافيك؟ سيت اون ريبريزونطاسيون بلان، تمثيل مسطح، كنمثلوها مسطحة هنايا عكس الميدان. وشنو كاين في هاد لا ريبريزونطاسيون؟ شنو هما لي ريبريزونطاسيون اللي كنديرو هاد لي زيتالمون اوربان ولا هاد لي كونستركسيون هنايا، كنديرو هاد التضاريس اللي كاينه في مدينه بركان، هاد لي مونطاني اللي كتشوفوا هنايا، هادوك لي كور دو، المجاري المائيه الى غير ذلك. Alors شنو هي لا كارت توبوغرافيك؟ تو سامبلومون سي اون ريبريزونطاسيون بلان، تمثيل مسطح يعني على واحد الورقه، دو لا سورفاس دو لا تير، ديال سطح الارض. دونك ما كنديروش لا كارت بوغ بركان سولمون، كل مدينه وكل منطقه عندها كارت توبوغرافيك ديالها. De la carte permettant de percevoir ça veut dire connaître، من خلالها غنتعرفوا على les reliefs, la végétation, les points d'eau et déterminer les altitudes اللي هما الارتفاعات. دونك كاملين هاد لي زانفورماسيون كنلقاوهم في لا كارت توبوغرافيك. Maintenant, la question qui se pose maintenant, quels sont les constituants de la carte topographique? Le premier constituant c'est le titre. وفين كنلقاو لو تيتر؟ دائما ناخذ نفس المثال ديالنا، هذه اون بارتي دو لا كارت توبوغرافيك دو بركان، هذه واحد الجزء من الخريطه الطوبوغرافيه ديال بركان. شنو كتلقاو هنايا؟ كتلقاو لو نون دو لا ريجيون، لو نون دو لا في سي بركان، وهاد بركان شنو كتمثل لينا؟ كتمثل لينا ان تيتر. دونك لو تيتر indique le nom de la région présentée sur la carte. Le premier constituant de la carte topographique c'est le titre. مثلا كاين كازابلانكا مثلا الدار البيضاء، لا كارت توبوغرافيك ديال الدار البيضاء شنو غنلقاو؟ العنوان ديالها غنلقاو هو الدار البيضاء. وكل مدينه مثلا نيويورك في امريكا، لا كارت توبوغرافيك ديالها لو تيتر ديالو غيكون نيويورك. صافي. دوزيام كونستيتيون لا ليجوند، المفتاح. باش نفهمو مزيان شنو هي لا ليجوند، خذوا معايا هاد لا كارت توبوغرافيك ديال بركان، تحت العنوان كنلقاو لا ليجوند مفتاح. شنو كنلقاو في هاد لا ليجوند؟ شوفوا معايا هنا طريق منفصله، هنايا كاين طريق جيد، وكنلقاو قدامهم دي سامبول. الوغ شنو هما هاد لي سامبول؟ علاش شنو الدور ديال هاد لي سامبول هنايا وهاد لي كولوراسيون اللي كاينين؟ الدور ديالهم انهم غيساعدوني على قراءه الخريطه. دونك المفتاح شنو فيه لونسومبل دي سيني، ça veut dire دي سامبول، اشارات ومجموعه من الالوان ومجموعه من الاشارات et des couleurs qui nous aident à lire la carte topographique. Par exemple, la coloration en vert ça veut dire la végétation. ملي كنلقى الاخضر في الخريطه الطوبوغرافيه كيدل على الغطاء النباتي. كاين لو بلو ça veut dire les cours d'eau، المجاري المائيه. كاين هاد النقطه كحله شي مرات كنلقاوها في المفتاح كتعني بيلون الكتريك يعني عمود كهربائي. وهاد لو مارون ça veut dire les reliefs، ça veut dire التضاريس. نمشيو للاشل وهما يعرفوا بالسلم او المقياس. شنو هو هاد السلم او المقياس؟ représente le rapport entre la distance sur la carte et la distance réelle correspondante sur le terrain. Ces deux mesures ont une même unité. L'échelle permet de déterminer les distances réelles à partir de la carte. Alors باش نفهمو مزيان شنو قلنا قبيلات ان لا في دو بركان باش نمثلوها من الواقع لا كارت توبوغرافيك درنا واحد لا ريبريزونطاسيون بلان وصغرنا ديك لا ريبريزونطاسيون. دونك داك التصغير يعني اننا انتقلنا من واحد لا ديستونس كي سابيل لا ديستونس ريال ومشينا لا كارت توبوغرافيك يعني لواحد لا ديستونس كي دايره لا ديستونس سور لا كارت، يعني عندنا دو ديستونس. وشكون هي العلاقه اللي غتجمع لنا وتربطنا ما بين هاد لي دو ديستونس؟ سي ليشيل. هاد السلم هو اللي غيربط لنا ما بين المسافه ديال الواقع والمسافه على الخريطه، وهو واحد لا غولاسيون ماتيماتيك يعني واحد العلاقه رياضيه كتكتب على هذا الشكل.
لاشيل ça veut dire quoi égal تساوي كندير واحد الخط ديال الكسر وفيه لا ديستانس سور لا كارت مسافة على الخريطة ولتحت المسافة عفوا المسافة على الواقع. نعم ناخدو اكزومبل باش تفهمو مزيان. الوغ لا كارت دو بركان هنايا لا ميم بارتي اللي استعملناها سابقا. عندكم هنايا خريطة المغرب وعندكم واحد نقطتين 50,000. الوغ واحد نقطتين هاد نقطتين كتعني ديفيزي يعني قاسم واحد قاسم 50,000. الوغ هاد واحد على 50,000 هو ليشيل ديال لاكارت ديال بركان، هو السلم ولا المقياس ديال هاد الخريطة الطوبوغرافية. شنو كتعني واحد على 50,000؟ إلا بغيت نعطي المعنى ديال هاد الكتابة الرقمية الرياضية، واحد كتعني لا ديستونس سور لا كارت و 50,000 كتعني لا ديستونس غيال سور لو تيران اللي عندي. لو تيران ديالي هنا هو بركان ويقدر يختلف من منطقة لأخرى. شنو كتعني واحد على 50,000؟ كتعني أن واحد سنتيمتر على الخريطة. مثلا هانتوما هنايا شوف الخريطة، خديت مثلا هنايا هذا سنتيمتر، هذا هنا غنكتب هذا سنتيمتر. شحال كيمثل هاد السنتيمتر في الواقع؟ شحال كيمثل هاد السنتيمتر في الواقع؟ كيمثل 50,000 سنتيمتر. يعني واحد في الخريطة كيمثل في الواقع، يعني مثلا هنايا واحد سنتيمتر على في الخريطة ديال مدينة بركان، شحال كيمثل في مدينة بركان؟ كيمثل 50,000 سنتيمتر، يعني 0.5 كيلومتر. صافي. الوغ ماشي ديما كيكون واحد على 50,000، كاينين الخرائط الطوبوغرافية اللي فيهم واحد على 100,000، كاين اللي فيهم واحد على 70,000. يعني كل خريطة والمقياس ديالها ولا ليشيل ديالها. كيف ما قلنا هاد ليشيل كنقدروا من خلاله نخرجوا او نحسبوا هاد لا ديستونس غيال. هاد لا ديستونس غيال دابا نديرو ان شاء الله مور من نساليو هاد الدرس نديرو دي زيكزارسيس اللي غندربوا من خلالهم كيفاش نحسبوا هاد لا ديستونس غيال انطلاقا من العلاقه ديال ليشيل. اي اونفان عندنا لي كوردوني اللي كنسميهم الاحداثيات. الوغ باش نفهموا مزيان الاحداثيات سو سون دي شيفر situés sur les marges de la carte, permettant de localiser avec précision un point ou un endroit sur la carte. Alors هاد الإحداثيات هما عبارة عن أرقام فين كيكونوا situés sur les marges في الهامش ديال الخريطة الطوبوغرافية، وكيمكنوا من تحديد localiser avec précision، التحديد بدقة ديال واحد النقطة ولا ديال واحد الموقع محدد. مثلا غتشوفوا هنايا في لاكارت توبوغرافيك ديال بركان عندنا بزاف ديال لي شيفر هنايا، ها هما صغارين هنايا. هادو هو لا مارج، هذا الهامش الاول، والهامش الثاني هو هذا. دونك غتلقى لا ميم شوز هنايا دي شيفر. انا حاولت نكبر لكم هاد لي شيفر، هذا 766 وهذا 491. باغ اكزومبل الا كنت انا مثلا في واحد لو بيزاج جيولوجيك وكنت في هاد المنطقه هذه هنا في هاد النقطه الحمراء، الا كنت هنا ولا كنت هنا مثلا، ها هي كنت في هاد النقطه ا وعيط ليا واحد الشخص وقال لي فين راك، قال لي عطيني الموقع ديالك بدقه باش نجي عندك. الوغ شنو وانا عندي غير لا كارت توبوغرافيك، الوغ شنو كيفاش غنعطيه الموقع ديالي؟ غنعتمد على لي كوردوني، على الاحداثيات. شنو هما الاحداثيات ديال هاد النقطه؟ هما هادو با 766 491. باش نحددهم كندير الاسقاط، ندير الاسقاط هنايا والاسقاط هنايا، والانترسيكسيون التقاطع ديال هاد لي دو بروجيكسيون هنايا كيعطيني الاحداثيات النقطه ديالي الا كنت هنا. دونك داك لا بيرسون شنو غنقول له؟ ان الاحداثيات ديالي كيتكتبوا هكا بين قوسين 491 766. صافي. وهاد لي كوردوني فيهم دو تيب، كاينين هاد الارقام اللي استعملت هنايا ما مكتوب حداهم حتى وحده، حتى شي حاجه ما مكتوب حداهم. دونك 766 491 هادو كيتسماو دي كوردوني كيلومتريك، الوحده ديالهم هي الكيلومتر. وكاين احداثيات اخرى اللي كنلقاو بحال هادو هنا، راه احداهم كتكون الدرجه، بحال هكا مثلا مكتوبه واحد مثلا 17 ولا 170 نديرو، كتكون مكتوبه حداه واحد دوغري صغيره.
شنو كيعني هذا؟ كيعني ان هاد الاحداثيات هي احداثيات كتسمى جيوغرافيك، لي كوردوني جيوغرافيك، احداثيات جغرافيه. غتكونوا شفتوها بطبيعه الحال في ماده الاجتماعيات. اذا الاحداثيات كينقسموا لو تيب، لي كوردوني جيوغرافيك اللي كيتقاسوا بالدرجات وكنقيسوهم انطلاقا من خطوط الطول وخطوط العرض، وكاين لي كوردوني كيلومتريك اللي استعملنا بحال هادو كيتقاسوا بالكيلومتر. دونك jusqu'au là on termine cette première partie concernant la sortie géologique. La deuxième partie sera publiée dans les prochains jours, Inch'Allah. Au revoir.